بس رهيبة. لا تجربة رائعة، لا جد تجربة رائعة عن جد. كنت شوي خايفة قبل ما أجرب، بس كثير حلو، السيارات بتجنن. انبسطنا يعني، عملنا لفة بس سيارة حلوة كثير. سيارة فخمة جدا. حلو هيك لذيذ يعني، شيء كثير جديد. Nice event، كيفنا، was a good day. يعني بفلسطين نتشرف يكون عندنا هيك شيء. وحلو الستات يجوا يجربوا مش بس رجال. الموقع بجنن وال setup وكل شيء كان كثير حلو. سيارة عن جد يعني الواحد بتمنى انه يقتني وحدة زيها، لانه فيها مواصفات و technology ما شفناها بسيارات ثانية. وبدي زيها.